السلام عليكم شباب جراح المخ والأعصاب. دي محاضرات بناء على طلبكم. نتكلم فيها عن جراحة المخ والأعصاب. الموضوع مفتوح لكل الجونيورز اللي هو عايز يعني ينمي مهاراته في جراحة المخ والأعصاب. المحاضرات دي كان بعض الزملاء طلبوها مني واحنا بنعمل محاضرات الدراسات العليا، وطبعا ده شيء يسعدني ان احنا ده يعني لو ربنا ييسر واستمر الموضوع ده بيبقى ثواب كبير جدا ومنفعة، يعني محدش يكرهها ابدا. كل الناس بحب دايما اي موضوع نبدأ نتكلم فيه لازم نتكلم فيه من اساسه ونبقى عارفين البيزكس بتاعته. حتى لو احنا هنتكلم عن نقطة فرعية فيه لازم ننوه او يبقى حتى في ذهننا عارفين ايه هو البيزكس بتاعته. لازم في مخنا نكون عارفين ايه الاساس بتاعه. جراحة المخ والأعصاب هي فرع من فروع الطب، يبقى لازم اكون عارف الاول ايه هو الطب. لما باجي اشرح لازم وانا بشرح لمريض او بشرح لزميل او انا بفكر لازم اكون عارف ايه هو الطب. الطب هو ده فن بيعتني بجسم الانسان، صح؟ وجسم الانسان ده فيه حاجه اسمها حاله الصحه، فالطب بيعتني بان هو يحافظ عليها. وفي حاجه اسمها حاله المرض، فالطب بيحاول يحمي الانسان منها. واذا حصل المرض بي آم، بيحاول يعالجه علشان يا اما يشفى من المرض يا اما يتعايش معاه بصوره صحيه، بحيث ان هو يقضي عمره بافضل ما يمكن. اختصر نقول to preserve health and prevent disease. في العربي شفت تعريف كده قبل كده يقولوا ايه: حفظ الصحه الموجوده واسترداد الصحه المفقوده. العلماء بقى يختلفوا يقولوا هو الاهم الفسيولوجي ولا الاناتومي. انا بقول في جنبين للصحه. الجانب الاولاني اللي هو اناتومي، والجانب الثاني اللي هو الفسيولوجي. الجانب الثالث اللي هو الانسان نفسه. الاناتومي والفسيولوجي الفانكشن دي في سعاد غير الفانكشن دي في سعيد، غير في عبد العزيز، غير في فلان، غير في فلانة. الإنسان ده جانب ثالث بيتغير فيه الصحة ويتغير فيه المرض. ده البعد الثالث بتاعنا. الاناتومي فيه نورمال وفيه اب نورمال، والفسيولوجي فيه نورمال وفيه اب نورمال. النورمال اناتومي بيدي نورمال فسيولوجي، يبقى ده اسمه هيلث. اب نورمال اناتومي بيدي اب نورمال فسيولوجي، يبقى ده اسمه ديزيز. وظيفتنا احنا كدكاترة ان احنا to detect الديزيز اللي هو to diagnose, to treat disease and to prevent disease by preserving health, promoting health. دي وظيفتنا احنا كأطباء. السايكل بتاعت الهيلث والديزيز دي ما بيطلعش منها حد. مفيش بني ادم عايش سليم على طول. لازم بيخش في امراض. وظيفتنا الامراض دي تكون محدوده محكومه، ما تعملش disabilities عاليه، ولو في disability نحد من الديسابيليتي. لازم ابقى فاهمين كده علشان نعرف نشرح الكلام ده للمريض. فاقد الشيء لا يعطيه. فالدكتور اللي مش فاهم عمره ما هيفهم العيان بتاعه. وناس كتير على فكره مش فاهمه الكلام ده. اتسالت انا من مذيعين قبل كده في اللقاءات: يا دكتور ازاي مع تقدم الطب ده ما وجدتوش علاج للمرض الفلاني؟ يعني ايه؟ واحنا هو ياما امراض ملهاش شفاء. ازاي لحد النهارده بنعيا؟ ازاي يعني ايه ازاي لحد النهارده بنعيا؟ احنا لازم نعيا والدكتور بيعيا والعيان بيعيا واللي مش دكتور بيعيا وبيموت احنا وظيفة الطب ليست منع المرض وانما التعايش معاه او منعه اذا امكن او الشفاء منه. لكن لازم احنا فاهمين ان لا يوجد احد حصين او منيع ضد الامراض. دي سايكل، وكل الناس بتخش شوية مرض وشوية صحة. لكن في الآخر أنا عايز أغلب العمر أكون في الإيه؟ في الصحة. أغلب العمر أكون كويس، ولو وجد المرض أطلع منه أخف، ولو ما خفش يتعايش معاه ويعيش كويس. وده اللي احنا بنسميه إن هو يبقى عنده دايما أمل، ويكون دايما بيشتغل على منع الأمراض وبيشتغل على استرداد الصحة إذا فقد منها أي شيء.